اخوي ام مهدي شلونك؟ هلا يا اخوي عرموطه، تعذرني ما اقدر اقوم. معذور. هذا جاهل يرفس برجلي. شلون ال baby؟ شلون ال baby؟ ما قلت لي ولد بنيه؟ لا يا اخويا ولد، وثلثين الولد على خاله وراح يطلع عليك. اكيد تطلع على خاله. بس صدق ام سعديه جت سالت عليك. تسأل علي؟ سألت عليها حية ان شاء الله هالمسمومة. شو تريد؟ لا اخوي، شنو الحكي؟ غير اختك؟ اختي؟ مو اختي، هاي بنت عمي، ونسيت ايش سوت ويانا؟ اخوي المسامح كريم، انسي المضى. المسامح كريم؟ انا مو جوز قرداحي حتى المسامح كريم. اذا الها نية وصلت للباب الا كسر رجليها. اقول لك صارت الساعة 3 والخبطة بعدها ما مخلصة. اي، وهسه شو نسوي؟ شنو؟ خلينا نحاكيه. شنو هي؟ تعبنا؟ يا معودين خبوط. ها عم ابو فراولة، صارت ب3 وشوية هسه.